مصاحب واحد جدا مزعج، مزعج كلش، اتمنى يموت وما يعيش، ذابحني رمش كل ساعة بطل العالم بالترميم. صور ابنه تخربط مرة، ابنه تخربط غير يخابر، كض نقاله وظل يشكشك. قلت بقلبي شقد دلاك، حسبالي خابر مستشفى ثاري يرمش على الاسعاف، ومني يرمش ياخذ صور ما يدق عدي، بس قلوبي وجهي ويطفى، ما لحق اضغط اي دقمه، بسرعة يسده وحطه بصفة. شن هالسرعه؟ شن هالخفه؟ مصخم اسود يوم شفته، طلع روحي كضيت النقال وبعته. بعت الواحد اسمه محمد، واحد يمنا وما عاملته، ارد ارتاح وانا اتحاسب، قام يرمش ما جاوبته، قام يرمش ما جاوبته. شو يومين محمد ضايج من قد ما رمى صاحبنا، قام يشك وطلق وصارت هوسه، جيب فلوس وهاك فلوسك. جبت النقال ورجعته، قضيت النقال بحرقه، بحرقه بشاكوش وكسرته، كان ارتاح طلعت روحي، هيك وما اشوف ترميش، هيك وقلب الفرحة يعيش. اقسم بالقران بعرضي، اقسم ما اجيب النقال، ديت كل همومي ومرضي. قلت ارتاحيت وفكيت. شو صاحبنا يوم الثاني قام يرمش له على الارض، ياخذ صور كله يرمش، راسه يرمش، عينه ترمش، خشمه يرمش، مثل السيف تعبنا وكل سودني يرمش حتى بجرة البيت. نقال اكبر واحد شفته، ما حد يعرف يا نوعية، ما شايف نقال بكبره، حجمه بقد الصلاحية، لا هو دمعه ولا قناص ولا هو 2600 ولا هو دبه ولا سينيه، اقدم حتى من الطابوقه، يمكن نوعيته السيفيه. والحمد لله والشكر حقق لرب الأمنية، مات وخلص عند الشحن، وقفت جميع الأوعية، رمش لملك الموت جه، يعني انضرب بالقاضية، وكتبوا على قبر الربع خارج نطاق التغطية.